هاي جبنا لكم وسيم. تامر، تامر. ابو ثامر، انا اعرفكم، اخذوا راحتكم. والله اسف يا ابو، حقك علي، كلش اسف والله يا ابو، والله حب ما ادري ولا بقصدي اخليك بهيش موقف صعب. بابا، ما دام انت بخير كل شيء هون. انا مو بخير يا ابو والله، انا قتلت نفس، شلون راح انام الليل؟ هذا قضاء الله وقدره يا ابني، الحكي والملامه بعد ما يفيد. احنا هسه شلون نتجاوز المحنة؟ اهل الولد خسارتهم كبيرة، ودم الانسان ما يعوض شيء. والله يا ابو روح الام وصوش مو مني، طفر قدامي فجأة. منيته بابا. ليش تريد احلف لك؟ والله منيته مو بابا، بالصوت يا منيته. أبو. ساعته ساعته، غير هذا الكلام ما يفيد بعد. واسمع حبيبي، شلون صارت ايدك؟ توجعني بس على المسكنات احسن. اخذوا اقوالك؟ هي اليوم العصر. مثل ما قال لك ارشد؟ اي يعني على نفس الرواية. الحمد لله. يابا سمعت انت متخربط ببارحه وسمين ماخذك من المستشفى، خيرك؟